رابنزل دلدلي شعري. رابنزل قربت أعجز وأنا مستنية. مش ممكن تروح الحفلة وشكلك كده. الحفلة؟ أنا مش رايحة. طبعا رايحة، بس لازم نسهل لأن حتى المعجزات محتاجة وقت. بص عملت ايه؟ عملته ازاي؟ ايه دورة، البنت دي موهوبة. ما أنا عارفة من زمان. وموهبة زي دي لازم ننشرها. اتمني يا حبيبتي كل اللي عاوزاه، بس خليكي فاكرة الأمنية مش هتحقق الحلم لوحدها، لازم تساعديها بشغلك الكتير، وساعتها هتحققي كل اللي بتتمنيه. نستمتع بلحظة سحرية أخرى.
تريدون أن المنظر يعجبك، لكن يمكنني أن أريك الأفضل. هيا يا رفيقي. حسنا يا ريكي. شكرا لكم جميعا لمساعدتي في بناء بيتي ومساعدتي في الاحتفال. أريد أن تعرفوا جميعا أنه يمكنكم البقاء أي وقت تريدون. بيتي هو بيتكم.